ماما انت رح تضلك معي هون مش هيك؟ كنت انا ولانا قاعدين بنحكي انك تقعدي عند خالتي يومين، ممكن تغيري نفسيتك شوي. بس يا حبيبي انا قصدي بس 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 صوت العمال، صوت العمال والدوشه والناس رح يزعجوكي. انا بقول تروح عند خالتي احسن. انت ليش بس بدك تبعدني عنك؟ انا ما صدقت انه ابني الوحيد يرجع لي. ابنك الوحيد؟ احنا من زمان بعاد، شو اللي جد؟ حرام عليك يا ماما، حرام عليك. انا هلا ما الي بالدنيا غيرك، خليك معي. اسمع، البيت الك والمزرعه الك وعيوني الك روحي الك، اعمل اللي بدك يا بس ضلك معي. بكفي بكفي 25 سنة وانت ساكتة، بكفي. كبرت وانت ساكتة، هجيت من البلد واللي فيها وانت ساكتة، بعدتوني عنكو زي اللي فيه مرض وانت ساكتة. اسم جاد ما بتجيبيه على لسانك وانت ساكتة، حتى ابوي مات وانت ساكتة. حرام عليك يا ماما، حرام عليك. ابوك بحبك وانت بخلت عليه بشوفتك قبل ما يموت. يا ابني من وين جايب هالحقد؟ من وين جايب هالقسوه؟ من وين؟ من الضرب وصوت القشاط، لسه معلم بظهري. يا ماما انت ما بدك تنسى، ما بدك تسامح. يا حبيبي في اب الدنيا بهلو ياذي ابنه، كان يخاف عليك، يخاف عليك وعلى جد ابني حبيبي، ابني اللي انحرق قلبي عليه، اللي ضاع مني. أنا اللي ضيعته، أنا اللي ضيع أخوه. أبصر أبصر شو عمل بأخوه، غرقوا قتلوا دزوا. كنت بتهمسوا بإدني، بتهمسوا بإدني وأنا لسه ولد صغير ما بعرفش أي إشي. دمرتوني، دمرتوني وحرقتوني. أنا بقول لتروحي، تروحي ترتاحي كم يوم، أحسن إلك وإلي، وأحسن إنكن روحي.